فين اخي عادي، شو كاين في الجديد؟ السلام عليكم، مرحبا بكم كلياني العزاز ديال ميزات عادل، ارخص اثمنه المغرب. هاد الذهب يدخل عاوتاني انا 5 دراهم، شوف 5 دراهم، 5 دراهم، 5 دراهم. مرحبا بكم على ميزات عادل. اش بان لك انا؟ زوينات ما شاء الله. زوينات غزالين تبارك الله. شوف شوف هذا لون عاوتاني. اللهم غزال. مرحبا بكم على ميزات عادل، ارخص اثمنه بالمغرب. شوف هذا تا هو الساره غزاله تبارك الله، تركيا رسالات. شحال هي؟ هي 5 دراهم. شوف شوف هذا تا هو، دويسرات، طبيسلات، اي حاجة 5 دراهم. شحال هذا؟ 5 دراهم، ما بقاش 20 درهم عند ميزات عادل ب5 دراهم. العروض مستمرة معكم في مدينة الرباط، احسن ثمن. هاد الشاشانتيوات. هذيك سيارة كثير. زوين. ميزات عادل ب5 دراهم. ببلاش. اللوينات ببلاش. وبالنسبة للناس اللي تيجيو تلقاو السلعه؟ شوف السلعة موجودة تبارك الله. شوف سلعه cute بالسيليكون. مرحبا بكم عند ميزات عادل، 5 دراهم، احسن ثمن. هذه ميزات عادل، مدينة الرباط، ارخص اثمنه. هذه رسالة حتى هي جبناها لكم عاوتاني. مرحبا بك. كبيرة ماشي صغيره، قرب قرب، كبيرة ماشي صغيره. السلعة موجوده. ها جا جا السبله دخلات. ارى لي ارى لي انا مبارك. السبله ديال السخون، ديال اي حاجه. قرب هنا اخويا. انا كلياني العزاز، سالات وجبنا لكم عاوتاني. شوف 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 هذا راه ديال العود. ومرحبا بكم. حط عليها السخون، حط على اي حاجه، حط على شي vase، حط على اي حاجه، تعطيك منظر زوين في الطابله. جيو استافدوا من احسن عروض مدينة الرباط، 5 دراهم. انا نوريك عاوتاني. شوف هاد البلاطو، اش قرب هنا. انا 5 دراهم، بلاطو غزال تبارك الله، كبير ماشي صغير، احسن ثمن عند ميزات عادل 5 دراهم. هاد الحلفات راه دخلات. شوف واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. هذا رسالات وجبنا لكم ربعة البياسات ب5 دراهم. عرفتي كي تترد هذاك الشيء ال inox الماء تتردو هكا، غسيل زوين. ومرحبا بكم. شوف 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 الفوائد اللي فيها. كلياني العزاز، مرحبا بكم على الميزات هذه. السلعة جات وكل شيء جا، القراعي ديال البلوجه كل شيء جا، البخار جا. شوف شوف 5 دراهم promotion. هذه راه original، راه داو الناس وجاو لها عاوتاني دغيا تتسربي لك الخضر. ومرحبا بكم عند الميزات هذه ديال المعالق، راه هي جات هي، حيت كاينين الناس ما بغيناش نصوروا المحل كامل. ومرحبا بكم عند ميزات عادل، والله يدير الخير، وديما مغرب وعاش الملك، والله يشافي كل مريض، الله يسهل على الجميع.